السلام عليكم يا اخوي. زين تمام. شوف هذا بلاكات، شوف هذا بلاكات كله كشرة. شوف هنا، شوف كله بنت خلاص. شوف هذا، شوف كله راس. شوف راس كيف كله حربان. هذا شوف، شوف هذا كله حربان. شوف هذا راس كله حربان. شوف هذا كله حربان. هذا راس. شوف كله حربان. شوف كله حربان. شوف هذا كله بلاكات كله. شوف هذا كله موت خلاص، عاكر موت. زين عاكر موت هذا. شوف شوف هذا عاكر موت. زين انا انجكتر وديته صفاي. زين انجكتر وديته صفاي مال دكان وكاله. ودي وكاله مشان صفاي. زين بعدين هذا مال اسود. شوف هذا اسود، شوف هذا اسود ريد بدل. هذا اسود ريد بدل مرة ثانية ما يريد بدل. هذا في الليك داخل يجي زيت برا كله. زيت مشان تاكل تربورو. هذا في حربان. زين هذا واحد. شوف هذا زين انا امس جبته سيل لدى وكالة. شوف امس انا جبته سيل وكالة. شوف وكالة سيل. شوف وكالة سيل كله سيل. شوف هذا كله سيل. شوف واحد بكت، 2 بكت، 3 بكت. هذا كله وكالة. شوف هذا كله سيل. زين هذا كله سيل. شوف هذا كله سيل. بعدين شوف انا هذا في من الصفاي كله خلاص. انجكتر داخل زيادة وسط مال كويلا مال بلاكات كله وسط. هذا الحين انا سيل هذا جبته خلاص. هذا كله سيل انا خلاص جيب. هذا الحين دي هذا اسود. زين ده كلام بعدين فلوس يجي زيادة. انا هذا شكل في خوف ما يبطل سامان. بعدين يقول ليش يجي فلوس زيادة، ليش يجي هذا شكل. الحين انا شو ترتيب كلام من هذا. زين هذا مال سيلات يجي في ألف درهم مال سيل يجي بس ثاني ما في شيء. سيل بس ألف درهم. بعدين هذا في ريد مال. شوف هذا كله ليك. وهذا كله ليك هنا. شوف أول في كله دينامو فوق. شوف دينامو. شوف كيف هذا دينامو فوق. شوف هذا كله ماين ليك. شوف أول. شوف علينا أنا شو ترتيب. أنا سامان ما ترتيب صفاي. سامان يجي هذا 3. شوف هذا 3 حبة. هذا 3 حبة قول هذا 700 درهم يجي. هذا 3 حبة 700 درهم يجي. زين هذا 700 يجي. بعدين في مال بايبات. هذا تقريبا هذا كله بلاكات سامان مال انجكتر صفاي. سامان يجي كله تقريبا 3500 4000 هذا شكل يجي. شو ترتيب خبر. هذا في بلاكات ركب. هذا مال سيلات انا اشتري خلاص. وهذا مال انجكتر صفاي واحد حبة 70 درهم. 8 حبة مال ممكن يجي 700 درهم هذا شكل يجي. 650 700 هذا شكل. هذا مال سيلات جيب هذا 1000 درهم. زين بعدين مال هذا بايبات. هذا مال اسود كان فلوس يجي. هذا في اسود جول 700 درهم. بعدين هذا مال بلاكات جول 675 هذا شكل. 8 بلاك. شو صي خبر انا انتظار مال انت. زين السلام عليكم يا اخوي. زين تمام. شوف هذا بلاكات كله كشرة. شوف هنا، شوف كله بنت خلاص. شوف هذا، شوف كله راس. شوف راس كيف كله حربان. هذا شوف
شوف هذا كله هربان. شوف هذا راس كله هربان. شوف هذا كله هربان. هذا راس شوفها كله هربان. شوفها شوف كله هربان. شوفها شوف هذا كله بلاكات كله. شوف هذا كله موت خلاص عاكر موت زين عاكر موت هذا. شوف شوف هذا عاكر موت زين. انا انجكتر وديته صفاي زين. انجكتر وديته صفاي مال دكان وكالة ودي وكالة مشان صفاي زين. بعدين هذا مال اسود. شوف هذا اسود. شوف هذا اسود ريد بدل. هذا اسود ريد بدل مرة ثانية ما يريد بدل. هذا في الليك داخل يجي زيت برا كله زيت مشان تاكل تربورو. هذا في حربان زين. هذا واحد. شوف هذا زين. انا امس جبته سيل لدى وكالة. شوف امس انا جبته سيل وكالة. شوف وكالة سيل. شوف وكالة سيل كله سيل. شوف هذا كله سيل. شوف واحد دكت 2 دكت 3 دكت. هذا كله وكالة. شوف هذا كله سيل زين. هذا كله سيل. شوف هذا كله سيل. بعدين شوف انا هذا في من الصفاي كله خلاص. انجكتر داخل زيادة وصل مال كويلا مال بلاكات كله وصل. هذا الحين انا سيل هذا جبته خلاص. هذا كله سيل انا خلاص جبت. هذا الحين هذا اسود زين. ده كلام بعدين فلوس يجي زيادة. انا هذا شكل في خوف ما يبطل سامان. بعدين يقول ليش يجي فلوس زيادة ليش يجي هذا شكل. الحين انا شو ترتيب كلام من هذا زين. هذا مال سيلات يجي في ألف درهم مال سيل يجي بس ثاني ما في شيء سيل بس ألف درهم. بعدين هذا في ريد. شوف هذا كله ليك. وهذا كله ليك هنا. شوف أول في كله دينامو فوق. شوف دينامو شوف كيف هذا دينامو فوق. شوف هذا كله ماين ليك. شوف أول شوفها. علينا أنا شو ترتيب. أنا سامان مال كده صفاي سامان يجي هذا 3. شوف هذا 3 حبة. هذا 3 حبة قول هذا 700 درهم يجي. هذا 3 حبة 700 درهم يجي زين. هذا 700 يجي. بعدين في مال بايبات. هذا تقريبا هذا كله بلاكات سامان مال انجكتر صفاي سامان يجي كله تقريبا 3500 4000 هذا شكل يجي. شو ترتيب خبر. هذا في بلاكات ركب. هذا مال سيلات انا اشتري خلاص. وهذا مال انجكتر صفاي واحد حبة 70 درهم. 8 حبة مال ممكن يجي 700 درهم هذا شكل يجي. 650 700 هذا شكل. هذا مال سيلات جيب هذا 1000 درهم زين. بعدين مال هذا بايبات. هذا مال اسود كم فلوس يجي. هذا في اسود قول 700 درهم. بعدين هذا مال بلاكات قول 675 هذا شكل 8 بلاك. شو صي خبر. انا انتظار مال انت زين. شوف هذا لايت. شوف هذا لاين نفرت ركب بريك ركب وارد كله يجي هربان دوس. شوف هذا لاين. شوف انا دبا ركب فوق. شوف دبا مشان اويل. شوف ما في رشفة. شوف دبا مال اويل.
انا اشتغل سيارة الحين شوف هذا ضبط ملايين ما في حركة ابدا بس هذا شوية جير ركب شوية يجي رشفة هذا مايرو صورة ليش هذا شوية واحد يسبق يمشي بعد مكينة كرسي كامل كسر هذا معلوم الحين ما يبدل الحين ما يبدل بعدين بدل هذا في انا الحين شو تشيك هذا 1600 كلام زيادة 10 هذه معلوم بعدين هذا اوكي انا اخبر بعدين